بيته الأطهار. صلوا على محمد وآل محمد. تعجيلا بفرج مولانا صاحب العصر والزمان الثاني بأعلى أصواته. لا بأس بالثالث على محبة باب الحوائج وأم العباس وأخوتها وخادمة الحسين وهي أم البنين الثالثة بأعلى أصواتها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، حبيب إله العالمين بالقاسم محمد. صلى الله عليك سيدي ويا مولاي يا رسول الله. صلى الله عليك سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله يا الله الواسع ويا باب نجاة الأمة غريب يا مظلوم كربلاء يا ليتنا كنا سادتي لنفوز فوزا عظيما. السلام على صاحب الخد الجريء، السلام على صاحب الشيب الخضيب، السلام على صاحب الشفاه الذابلات، السلام على المقتول عطشانا بأرض الفرات، السلام على صاحب الخيام المحروم والسلام على العيال المسبيات المسلبات، السلام على البنيات اليتيمات. أنا عادة إذا عندي حاجة فأطلبها من نساء اثنين، الله أكبر، لأنه أحس أنه قريبات. الله
أما من زينب وأما من أم البنين يا الله. وهذا المجلس باسم أم البنين، باسم أم العباس وأخوته، فاللي عنده حاجة المريض نخلي هذا المجلس كله قضاء حاجة، للعتهم حوائج، للعتهم أمراض مستعصية، الله أكبر، للعتهم هموم، للعتهم غموم إن شاء الله تقضى. وأنا حقيقة الحال إذا أردت أن أطرق الباب فأطرق الباب على عقيدة الطالبين زينب بهذه الأبيات، بهذه القصيدة. لم أنس زينب بعد الخدر حاسرة، تبدو النياحة الحالة فالحالة مسجورة القلب إلا إن عيونها تصب سيد جعفر الحلي يقول قم يا علي فما هذا القعود وما أهدي على الأولاد وأجمع وتنثني تارة تدعو مشايخها من شيبة الحمد أشياخا وشفايا لم يذبح الكبش حتى يرهبوا. الله أكبر. إمام زين العابدين وسيد الساجدين يمر على أحد الجزار يجده يذبح شاة، يسأله هذا السؤال المؤلم على قلب كل غيور. الله أكبر. يا هذا هل سقيت الماء؟ قال بلى سيدي، نحن معاشر الجزارين لا نذبح شاة إلا أن نواريها الماء. الله أكبر. هنا يلتفت إمامك إلى ناحية كربلاء، ماذا يقول؟ لم يذبح الكبش حتى يروى وابن الرسول يذبح يا حاد أوصيها وياك خذ مني وارشد الحيدار وقل ليك متعلي قل ليك متعلي ابن ارض الطاف يا داحي الباب وكيف تغيب عن الحسين وجه الغيب لياثي الغار وقل له بناتك سلبوا من الخدر ويحجار وقل له تقول زينب ليش ما نشهد عني بعد ببلا خبرة يا زينب يا بو خبرة بني هاشم القضات بالباب. يا الله ما شاء
وخبرة بعبد الله وعلي الأكبر أو جسام بدم العرس متحلي أويلي يا ناس وإذا بزينب تنايمني زينب نادت النسوان والجد زينب نادت النسوان والجد تعالوا يا الحبايب اردق الجد. عندك يا زينب شو تردين تقولي لها؟ تعالى يا الحبايب اردق الجد مع الساعة ما حد يظل من هالجد. شو نسوي يا زينب يا بنايد ساعة ما حد يظل من هالجد. انا بيدي على الكفن والكفن يا نشبيدي على الكفان الكفان. لا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. على محبة النبي المصطفى وأهل بيته الأطهار صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال رسول الله قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. أفلح من صلى على محمد وآل محمد. أنا حقيقة أستمعكم عذرا لأنه حقيقة الحال والصحة مو طيبة شوية. الله يعطيك الصحة والعافية. بس ولكن نسأل الله سبحانه وتعالى ببركة أم البنين ببركة هذه الأمرأة اللي حقيقة الحال كانت عندها أمنية في الحياة. أنا هذا المجلس قلت لك مجلس حاجة. أنا عندي حاجة وأنتم عندكم حوائج والكل عندنا حوائج. قبل أن أبدأ في هذه الكلمات وحينما نطرق الأبواب على باب الحوائج هنالك تساؤلات كثيرة حول خطيب من الخطباء يقرأ وهو على السرير نائم. هو إن خبصت فيه التواصل الاجتماعي الكل منهم من يذم ما يعرف حاله ومنهم من يعرف الحال من اطلع على الحال. في حقيقة الحال هذا الرجل اللي نشرته حتى الفضائيات منهن ما أريد أسمي الفضائيات الإسلامية الدينية اللي بين قوسين الشيعية نقلت هذا الخبر وتساءلت كثيرا ومنهم أعطى الأجوبة جزاهم الله خير الذي أعطى الجواب الكافي والشافي كما يقولون. هذا رجل اسمه من أسماء خدام الحسين ألا وهو الشيخ راعي الخطيب خادمكم. أهلا بأبناء الزهراء. أهلا بسيد محمد حياكم. سيد أحمد حياكم. أهلا بخدام الزهراء. استقبالا لخدام الزهراء وذرية الزهراء استقبلوا بالصلاة على محمد وآل محمد. أهلا سيدي حياكم الله. الله يحفظكم. الثاني على محبة محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. إذا طرحت
تساؤلات كثيرة. لماذا هذا رجل الدين نائم وهو يقرأ على الحسين؟ ليه؟ ما خطباء مثلا إلا هذا الرجل؟ أنا حقيقة الحال حتى أنه أبين في الصورة حتى كذلك جزاهم الله خير الجزاء، الله يحفظهم أهل بلدنا الثاني سلطنة عمان، تساءلوا كثيرا عن هذا الموضوع واتصلوا بي شخصيا: شيخنا تعرف هذا الشخص؟ قلت لهم إيه أعرف هذا الشخص، أنا أعرف. من هو؟ خادم. أنا حقيقة تعرضت إلى حادث، استمعوا بدقة لكرامات آل البيت عليهم السلام. طبعا لا هي في الرؤى وفي الأحلام، لا في الحقائق. تعرضت إلى حادث، والحادث مؤلم جدا. وصلت بي المواصيل أنه كثير من الأطباء بالتواصل معهم خارج العراق وداخل العراق بأنهم قالوا: يا شيخ عندك نسبة الشلل العجز اللي حقيقة في العصب منتهي 97% شلل، إنه ما تتحرك أبدا، ما فيها مجال أطلع خارج العراق. كانوا واقعين، المجال يبقى إلى 6 أشهر أم 7 أشهر. هذا المجال. يتصل بي خادم من خدمة الحسين، خلينا أسميه أحمد باقر المجاني، يقول لي: يا شيخنا الأخوة ينتظرون في صحاف مأتم السجاد، تقرأ عندهم لولا؟ قلت له: إن شاء الله عندي أمل بالله عز وجل وحب لخدمة الحسين، فإن شاء الله أخضع. صار الحادث معي مع أحد الأخوة من خدام الحسين من ذرية الزهراء، سيد علي البغنيمي، معروف لديه. هذا الحادث، أثناء الحادث اللي حقيقة الحال أسعفونا من مكان الحادث، إجوا يسألون أحد الأخوة يقولون له: إحنا طلعنا شيخ وسيد بس، ولكن لما اجت السيارة شفنا فيها وياها عائلة، وهي السيد والشيخ عائلة تتكون من 3 نساء. استخرجنا السيد والشيخ ولكن النساء ما لقيناهم، ما صار، ماتوا عبدين. سئلوا السيد طبعا ليلتها ليلة شهادة الإمام الصادق عليه السلام، السيد قال لهم: ما ويانا أحد بس، ولكن إن شاء الله ويانا الزهراء وأم البنين وزينب. هذا الجواب. يشهد الله احنا باثناء الحادث ففي اخبار، بس ولكن هذه كرامات منبر الحسين قبل الحادث بدقائق بسيطة جدا. تعرفون قضية الحديد، طور الحديد، سيد علي مشهور بقضية طريقة النعب الحديد. طريقة شنو؟ طريقة الحديد. قبل أن هذا الحادث يصير بدقائق سيد علي يحدث ذني. تحدون يبين ولا من هجمتي خيول العيدة ولا حدود لي مخيم دينا طلعت يبني الخيمة عدي زينب على التلو جمه صاحت يا ابو اليمه عدي. واحدة من الابيات صارت خالف، فقلت لك انه راجعنا الاطباء راجعنا غيرها الى الان ما اتوا لك الحديث. شهادة الامام الجواد عليه السلام، شهادة الإمام الجواد من شهادة الإمام الصادق إلى يوم شهادة الجواد. كنت في جوار الإمام الجواد سيد أحمد النعيم الله يحفظه إلى بينة عن خادم من خدمة الزهراء هيئة شباب الحوراء محمد عبد الزهراء. هذا الخادم من خدام سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين أصر إنه ألا شيخ رعد وسيد علي البغنيمي وهم اللي يدخلون المجلس. أنا قايل للطبيب إنه إذا ترفع ظهرك أصبعين تنشل الركبة عندك بعد ما تقدر كل شيء تحرك. إذا الآن تحرك الرقبة
وإيديك تقدر تحركهن، بس إذا تحاول أنه ترفع نفسك أصبعين من الفراش ترى شيء ينتهي. وإذا ببركة الإمام الجواد عليه السلام بمجلس الإمام الجواد في بغداد، وإذا بالإمام الجواد عليه السلام في تلك اللحظات، وإذا يأتي إلي محمد عبد الزهراء الله يحفظه يقول لي يا شيخ الإمام الجواد يقول خلي يقوم. وعقول الإمام الجواد قمت بليلتها، بليلة قمت وأقرأ هذه خدام الحسين ولا حميد ولا مصطفى السوداني، قمت ألطم نص الناس. فمستحيل واحد يطرق باب الحسين أو يرجع أبدا. ولهذا إنه نريد نطرق باب من الليلة باب أم البنين. عندك حاجة جي الله أم ضيفها ما يجرى. لا احنا عادة السماء حتى ربما ما نسافر ما يجي خدام الحسين ولا ما نطلع ما نمشي إذا ما نهدي الفاتحة إلما لأم البنين. فباسم أم البنين كل شيء يتيسر. أم البنين قلت لك بالبداية عندها شنو؟ عندها أمنية بالحياة. أمنيتها بالحياة شنو؟ أن تكون خادمة، أن تكون خادمة في بيت الزهراء عليه السلام، في بيت علي بن أبي طالب عليه السلام. مرت الأيام، جاءت الأيام، استشهدت الزهراء عليه السلام، وإذا يأتي الطارق إلى باب أم البنين ألا وهو عقيل. اختر لي امرأة، عقيل اختر لي امرأة ولدتها الفحول. أنا مو باب إنه بحث وباب إنه استطلاع أمور وغيرها وفرد محاضرة، لا أريد دمع. خلنا ناخذ دمعة معناها صار المجلس دمع. اختر لي امرأة ولدتها الفحول. شو تريد من عندها يا أمير المؤمنين علي؟ الله أكبر. حتى تلد لي ولد. طرق الباب، جاء عقيل، والرواية عندكم بالتفصيل. عقيل جاء خاطبا علما لأم البنين. الله أكبر. أم البنين وافقت، ولكن بشرط. شنو هو الشرط؟ الأول والأخير أن تدخل البيت علي بن أبي طالب قبل عقد قرانها بعلي بن أبي طالب. تجي أم البنين. أم البنين لما تجي يستقبلونها أولاد الزهراء حسن حسين زينب، تسلم عليهم، تطلب من عندهم طلب. سيدي حسن، سيدي حسين، سيدتي زينب، أنا أبوكم إجاني خاطب، وماكو واحد، ماكو امرأة ترد طلب علي بن أبي طالب عليه السلام، بس ولكن أنا اشترطت شرط. شنو هو شرط الشيء يا فاطمة؟ قالت لهم تقبلوني أن أدخل بيتكم خادمة؟ تقدرون تقللون الأضوية؟ خدام المأتم، خدام أم البنين، نريد أضوية قليلة، خلينا نعيش المصيبة. تقبلوني أن أكون خادمة؟ كأن الحسن الحسين يقولوا لها خادمة، إحنا ما نقبلك خادمة، إن ما نقبلك، نقبلك أن تكونين أم. جزاكم الله خير الجزاء، جزاكم الله خير. نقبلك أن تكونين أم، خادمة ما نقبلك. أنت مثابة أمنا، زوجة حياك الله. فاطمة تجي فاطمة في ليلة زفاف. الله، أي خلي على أجواء، ما علاقة بالتصوير ولا بغيرها، خليها. في ليلة الزفاف، في ليلة دخلة أمير المؤمنين على أم البنين، الرواية تقول الحسين مريض عنده مرض الحمى الشديدة. هنا أم البنين استأذنت من أمير المؤمنين، قالت له أبو الحسن اتركنا هالليلة بعد. ليش أم البنين؟ قالت له حسين مريض. أبو علي مريض. أم البنين لك ذلك. بعد أم البنين إيش عندك؟ قالت له مريض والله يا علي، لا
تناديني يا فاطمة؟ ليه؟ هذا الاسم عزيز على قلبي أنا. قالت له لا أخاف تناديني بفاطمة ويسمع حسين، وبالتالي يتألم قلب الحسن والحسين وزينب حسب لهم أمهم الزهراء. اختار لها اسم يا أمير المؤمنين، اختار لها اسم أم البنين، أنعم وأكرم من ذلك الاسم. الله أكبر يا أبا الحسن والحسين، لقب بأم البنين. الله أكبر. أم البنين بدأت بالتضحية، بدأت بالخدمة مع الحسين وعيال الحسين، ولذا إنه أمن أمانة عند أم البنين سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين هذه الأمانة بعزة نفس الحسين ألا وهي فاطمة العليمة. خلاها أمانة عند أم البنين وأم سلمة. الله أكبر. والرواية تقول عند أم البنين قال لها أماه كما كنت ترين الحسين أريد من عندك أن تراعين الطفلة هذه المريضة اللي ما يوم من الأيام فارقت فراشي، وما يوم من الأيام أنا تركت خدمتها، ودائما الحسين هو يقول بخدمة فاطمة العليلة. فهنا الحسين بأبي وأمي حينما سافر إلى مكة متجها من مكة إلى العراق، ودع عياله وودع ناسا وودع البنيات وودع بنية العليلة، جد الظعن وقطع البيض وشوفتها اللي صارت بعيد هناك، وإذا صوت كل حنية وصوت مملوء بالحزن والدموع. هذا الصوت يصيح أماه ولدي ولدي. يقف الحسين، يلتفت الحسين يمينا شمالا وهو مدهوش. من الصاحب يما وأنا كنت أتمنى هذه الكلمة من أم البنين. إلى أم البنين لما التفت للحسين رجع إليها قولي أمه. قالت لا سيدي، معذرة أبو علي، أنت سيدي ومولاي، أنا شلون أناديك بكلمة الأمة؟ أنت سيدي وتاج رأسي ونور عيوني، ولكن النداء للعباس وأخوته الأولاد الأربعة، أنت سيدهم، أنت تاج رأسي أبو علي، أنا أمولك أنت وليد وتاج رأسي، ولكن أنت حجة الله. صيح للعباس. يقول من سمعتم عباس يردون ويصاب هاشم يرحلون، نادت الحنين القلب محزون يا نادي الأربع السنون. الله أكبر. يما ناديت يا الولد، يما ناديت الحنين القلب محزون يا نادي الأربع السنون. يما ريد لكم سدر تصيرون لحسين أخوكم نور العيون. الله أكبر. ليش يما وليش هالوصايا هاي؟ تقول لهم يما ماريد الوادي، يما يقولون يما ضايل وفعل يحبوه وريايهم. العباس يقول لأم البنين لا يمي رجعوا أمر غدام يمي ومر العديل الغالية تبكي. يما ما دام عديل ويدق نبض دمي يحرم عسي الحي والسالم اطلابه. الله اكبر. يا ابو فاضل والنعم من عندك، انا املت عندك زينب الله اكبر، واريد تصير عينك على زينب هذه، مو تخلي زينب لوحدها ابو فاضل. ومرت الايام والليالي حتى ابناء الزهره شرفونا بالمعتم هم يواصلون يا الله. هنا مرت الايام والليالي
وإذا يرجع الله أكبر ركب الحسين. أم البنين كانت تنتظر بالمدينة، تنتظر بفارغ الصبر أن يرجع سيد الشهداء أبي عبد الله الحسين. دخل ذاك اليوم الناعي إلى مدينة رسول الله صلى الله عليه وآله وهو ينعى الحسين: يا آل يثرب لا مقام لكم بها، قتل الحسين الناس. الله أكبر عند مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله، وإذا بأم البنين تأتي وهي تصيح: يا ناس والله دفرجوا دفرجوا ولو خلوه ينزل عالذنوب. يا ابو يا سايله واستمع قاله يوم التقوا ذولا ويا والله عباس راح الزود يا انا. سمعها ابن حدلب قال: منين هذه العمره علمته؟ ان شاء الله اكبر. قال له: هاي ام العباس واخوتها. ما اريد ان اطيل عليك يا الله. خبرها بعد ما اولادها. بجعفر العام تقول الكل بدل الحسين يرحون. الله اكبر الى ان يصل: يا من جد العباس ايش تقولي؟ التوت وتقول قلني بقرة نوى. يا بل الطبراس وصاح يا حسين يا حسين. الله اكبر يا الله. إلى أن رجعت أم البنين. وين بعد تريد تتوجه؟ تريد تتوجه إلى بيت زينب. الله أكبر. قلت لك نطرق بابين: باب زينب وباب أم البنين. هنا زينب بأبي وأمي لما دخلت إلى دار الحسين: إن كان بعدي قريب، إن كان الحب والفضل، هذا ما عبد الله الرضيع. وشايف الإنسان لما يخلص من العزمان يرجع وين؟ الدار الحبيب، الدار القريبة إلى زينب. يقول: أنا توني ذكرت عز ودلالي يا بدل مالي من أبوه بجاني والخالي. وين هنا؟ وإذا تطرق الباب. هذه الطرقة وين وصلت زينب؟ الله أكبر. هذه الطرق قالت زينب إلى جارية: لا تدخل علينا. الله أكبر. أما ثكلى أو أم ولد. هنا لما طرقت الباب أم البنين: من الطارق؟ قالت: أنا شريكتهم في المصاب. من أنت ومن تكونين؟ قالت لها: قولي إلى سيدتك أم البنين، إلى سيدتك زينب، أنا شريكتها بالمصاب. سمعت زينب هنا، سمعت معاذ بأن هذه الأمرأة شريكة بالمصاب صحيت قوم أن يلواطف في الجلباب. أي والله لما تقرأ ذنب الأبيات تحس إن الطعمها وهي أم البنين وزينبها. قوم يلواطف في الجلباب. يا ابويا وتلقى يمين شريكتنا بالوصاب. هاي ام البنين ونسل الاطياب. هاي ام البنين اللي فقدت 4 ساعات لما انضبت ام البنين تصيح وولدها.
وحسينا وين يا زينب صيح واخاه وعباسا ام البنين تقول يا زينب برد رجلي اجعلني هذا المحل والله سوى الخواتم اللي خلى انا خافان قصرني اذن بجلل اروح الكربلاء واتبل والله واتبل وحرب الحليب بالرضا وحرب الحليب بالرضا يا عبيد سكن معي واليوم اطرحنوا يا الله Yeah.